فليلة بلا قمر، الريح كانت كتدور بحال شي أرواح تايهة فوق جزيرة معزولة وسط البحر. الجزيرة اللي ما كيدخلها حتى واحد، واللي كان ساكن فيها غير راجل واحد، إبستين. الناس كانوا كيقولوا عليه مليونير، لكن خدامة قدام قالوا حاجة أخرى. قالوا كان كيحضر جلسات في نص الليل بوحدو وكيهضر مع شي حد ما كيبانش. واحد الحارس قديم حكى قبل ما يختفي، سمعته كيضحك وضحكة أخرى معاه ماشي ديال بنادم. 2026، الطقس الغريب. السلام عليكم، معكم طارق من قناة قصص وأخبار مغربية اللي كتجيب لكم أحسن القصص المرعبة والواقعية بالدارجة المغربية. اليوم غادي نسمعوا مع بعضياتنا رحاب جديدة. كل ليلة مع 3 ديال الصباح كان الضوء الأحمر كيشعل في القبو، وكان صوت بحال همس، كلمات ممفهومة، لغة ماشي ديال الأرض. واحد النهار خدامة جديدة سميتها سلمى حبها الفضول، نزلت للقبو بشوية وهي كتقرب سمعات صوتين. الصوت الأول صوت إبستين، الصوت الثاني صوت غليظ عميق بحال خارج من بئر. الصوت الغامض: وفيت بالاتفاق، الدور عليك دابا. فجأة سمعات طق بحال شي حاجة تحلات، شافت من شق الباب ظل طويل بقرون واقف وراه. السر. سلمى رجعات للور، ولكن الأرض صرات. الباب تحل بوحده. إبستين كان واقف وعينيه ولاو حمرين، وقال ليها بهدوء: شكون قال لك تهبطي لهنا؟ من وراه داك الكائن تمتم: خليها، راه شافت ودابا خاصها تبقى. الضو طفى، والصباح لقاو غير حذاء ديال سلمى حد باب القبو. النهاية. الجزيرة تسدات، إبستين اختفى، القبو تحرق، لكن البحارة اللي كيدوزوا حدا الجزيرة كيحلفوا أنهم مازال كيسمعوا ضحكة بجوج أصوات، واحد ديال بنادم وواحد ديال شيطان. من بعد اختفاء سلمى، واحد صياد مغربي سميتو عادل ضاع في الضباب وقرب للجزيرة بالغلط. القمر كان مخبي والبحر ساكت بطريقة غريبة. غير حط رجله في الرمل سمع همسة حدا ودنه: مرحبا بالبديل. دور ما لقى حتى حد، لكن الأرض تحت رجليه كانت سخونة بحال شي نار شاعلة تحتها. الدفتر الأسود. دخل للقصر المهجور وكل شي مغبر. في الصالة لقى طابلة فوقها دفتر قديم مربوط بسلسلة. حلو وكان مكتوب: العهد تم، الروح مقابل القوة، كل قرن خاص دم جديد. قبل ما يكمل القراءة الباب تسد بوحده والهواء برد فجأة. الظهور. من الظلام خرج نفس الظل، طويل بقرون وعينيه بحل الجمر. قال الكائن: إبستين وفى بالعهد، عطانا الأرواح، ودابا الدور عليك تكمل العقد. عادل تصدم: أنا؟ رد الكائن: أي واحد يدخل الجزيرة كيولي ملكنا. وفجأة بان إبستين، لكن ما بقاش إنسان، جلده رمادي وعينيه بلا بريق. قال بصوت مكسور: هرب إلا بغيتي تعيش. السر الحقيقي. الشيطان ضحك ضحكة رجفات الجدران. ما يقدرش يهرب، راه منين قرأ الدفتر توقع العقد. الأرض تشققات وطلعات يدين سود كتشد رجلين عادل. النهاية الصادمة. آخر حاجة شافها إبستين كيتمتم: كنت بحالو، حتى أنا دخلت غير بدافع الفضول. والقصر رجع ساكت، غير صفحة في الدفتر تقلبات بوحدها وكتب فيها اسم جديد: عادل.